السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي قناة مطبخ سامية. نتمنى تكونوا ملاح بخير على خير. اليوم حابة نشارك معكم وصفة تاع الأرز بالبولي ولا صوص طوماط. هنا للمقادير ديجا نبدا بالبولي تاعي. حابة يعني نطيبو بالفوار نفورو في الكسكاس. هنا عندي 4 لي مورسو تاع البولي كما راكم تشوفوا، ماشي كبار، صغار شويه موين. هاوليك نتوما تقدروا ديروا اللي حبيتوه، يعني اللي عندكم متوفر. نحتاج الكركم، الفلفل الكحل. انا كيما عنديش فلفل كحل ندير الفلفل الابيض. هنا عندي لي بيس تاع البولي، يعني سبيسيال بولي. الملح والكركم والفلفل الاحمر. يعني دوكا نبدا مع بركه الله في الباسينه تاعي، لا في الريسيبيون تاعي. ندير شويه ملح، يعني ما لازمش نكتر باش ما يكونش مالح. دائما في الاطباق تاعي ما نحبش نكتر ملح، نحب يكون خير مسوس ولا هكا كوما ما يكونش بزاف مالح. دوكا نزيد لي بيس ولا التوابل تاع البولي، سبيسيال بولي. هاوليك ندير شويه فلفل كحل ولا فلفل ابيض. هذا تاني ما نكترش، ما نديرش بزاف. ندير الكركم. الكركم دائما ندير، يعني نكتر منه في الاطباق دائما. في كل اطباق ندير الكركم. ونزيد فلفل كحل ولا بابريكا. هذا ونزيد ندير شويه زيت زيتون، يعني هذا. نخلط كلش. نخلطها مليح. ودوكا ندير البولي تاعي لهنا. نجبد البولي تاعي. هذا لازم، يعني كيما تعرفوا بلي البولي لازم له توابل، يعني باش يكون يجي بنين. هذا دوكا لازم البولي تاعكم الا تقدروا ديروه ساعه ولا 2 سوايع
من قبل ديروه في الفريجيدير ولا في الفريز، يقعد 2 ساعات وتنحيوه وتطيبوه. دوكا كيما راهو كيما درت له التوابل، دوكا هنا نجبد بابي كويسون ورق الطهي هكذا. دوكا كل واحد نغطيه بورق الطهي هكذا. نغلقو مليح ونزيد له الورق هذا، الورق الالومنيوم هكذا. يعني كل واحد ندير له هكا. تقدروا ديروا الورق الالومنيوم ديريكتومون، ما ديروش ورق الطهي بصح يعني الورق هذا ماشي مليح للصحه، دونك باش ما يكونش ديريكتومون لاصق على البولي تاعنا نديرو قبل بابي كويسون ورق الطهي ومن بعد هذا. دوكا ندير لهم كامل هكذا، نجيب هاد البابي نغلقو مليح. كي يطيب لنا البولي تاعنا تلقاو لازم تفتحوه مليح البابي، لازم تفتحوه غير بالعقل باسكو يدير البولي تاعنا يطلق لاصوص. باش ما تسيح لكمش لازم تفتحوه غير بالعقل وفوق اون اسيت هكا. دوكا نزيد البابي هذا ونزيد نغلقو مليح. دوكا نجبد كسكاس كيما راكم تشوفوا، نحطهم هنا هكذا، كل واحد نخلي له بلاصه. دوكا كيما قلت لكم درتهم في الكسكاس، بيان سور لازم تغطيوها، ديروا لها الغطاء باش يطيب مليح، تخلوه ساعه هكا 1 اور. وهذا على حسب يعني البولي اللي ديروه، الا كبير لازم لكم الوقت اكثر، لازم 1 اور ساعه ونص ولا 2 سوايع. دوكا نديرو فوق نديرها فوق القدره اللي عندها ما سخون. راني درتها ديجا، درت القدره تاعي درت لها الماء سخون وراهي ديجا الماء راهو سخون يغلي. دوكا نحطها فوق القدره ونخليهم يطيبوا، وفي نفس الوقت ندير الرز تاعي في الماء سخون تاني المالح باش يطيب لي. وفي جهه اخرى ندير لاصوص تاعي، وهذا ما نرميهش نديرو في لاصوص تاعي باش نطيبها، يعني ما نرميش توابل هادو. دوكا المرحله الثالثه نوجد لاصوص تاعي. هنا عندي بصله ربيتها، عندي 2 حبات طماطيش متوسطين ربيتهم تاني مع 3 ولا 4 فصوص ثوم. هنا عندي لي زيبيس اللي درتهم قبل مع البولي ومن بعد نستعملهم دوكا مع لاصوص. وهنا عندي شويه الماء، يعني ماشي بزاف ملازمش تكتروا. وعندي جامبو نديرو مع الماء. دوكا نبدا على بركه الله. نبدا هنا عندي في المارميت ولا في القدره ولا لابوال درت حوالي 2 مغارف زيت ومغرفه زبده. دوكا ندير البصله تاعي
دوكا كيما قلت لكم ندير البصله، نقلي البصل تاعي. يعني الا كي تحبوا تجيكم يعني لاصوص تاعكم ولا المرقه تاعكم بنينه، لازم تقلوا البصل تاعكم لي ليغوم تاعكم مليح، لازم تقلوهم بيان مع التوابل. هنا نقليه مليح. اوريك دوكا بعد 5 دقائق نزيد طماطيش مع الثوم، نزيد نقليهم مليح. هنا هاوليك دوكا درت الجمبو تاعي في الماء. وهنا نسيت ما قلت لكمش بلي نحتاج تاني الزيتون الاخضر، درتو في الماء باش نحيلو شويه يعني الزياده تاع الملح، ما نحبش يكون البلا تاعي مالح. ودوكا نجبد هنا الريسيبيون تاعي اللي درت له من قبل لي زيبيس، دوكا نديرو في القدره تاعي. هنا كيما راكم تشوفوا درت لي زيبيس هذوك. مش حابه نزيد الملح. نتوما ليكم الاختيار، اذا تحبوا البلا تاعكم يكون مالح. نزيد نقليهم شويه. دوك ندير نص مغرفه كبيره طماطيش مصبره، يعني باش نخليهم مليح. الطماطيش المصبره لازم تخلوها مليح باش تنحو لها الحموضيه تاعها. دوكا ندير من الماء هذاك اللي عنده الجمبو، ندير شويه منه لهنا باش نزيد نقليه. الطماطيش المصبره ديما نديرها الافونس باش يعني نحي لها الحموضيه. الزيتون تاعي ما نديروش دوكا، نخليه حتى الاخر. نزيد نقليهم. دوكا ندير 3 اوراق روند، ونزيد مغرفه كبيره فرينه مغربله، نخلطها. ولازم يعني تخلطوا هكاك حوالي 5 دقائق وانتم تخلطوا باش طيب الفرينه، ما تقعدش هكاك هكذا. دوكا الا بقى بكم لي غرومون يعني ما تخافوش منها، معليش، بيسكم بعد نميكسيها، يعني لازم تميكسيوها بالبغا ميكسور. هكذا. دوكا نزيد لها الماء هذاك اللي خليته، ندير يعني هذاك اللي درت له جامبو، زدت له الماء يعني هكاك. دوك ندير حوالي ندير حوالي 45 سنتيلتر تاع الماء كما قلت لكم من قبل، بيسك درت له نقصت من الماء هذا اللي عنده الجامبو، وزدت لهم كي نقص منه زدت شويه الماء. دوك ندير حوالي 45 سنتيلتر، يعني تقدروا تزيدوا حتى نص لتر. دوكا هنا انا حابه نزيد له شويه الماء، كما قلت لكم درت حوالي 40 سنتيلتر تاع الماء. نتوما على حسابكم، على حساب لا كونتيتي اللي تحبوا ديروها، يعني ما لازمش تكثروا تاني. دوكا انا نزيد شويه برك، يعني ماشي بزاف. انا نزيد لها ونخليها شويه كي تغلي، يعني كي تبدا تغلي نحسب حوالي 10 دقائق ونميكسيها بالبغا ميكسور. دوكا بعد 10 دقائق
كي بدات لاصوص تاعي تغلي بعد 15 دقيقه دوكا نميكسيها بالبغا ميكسر هذا. هاي ليك دوكا بعد ما ميكسيتها بالبغا ميكسر راني رجعتها لفوق النار ونزيد لها الزيتون اللي خليته في الماء هكذا. دوك نخلط نغطي لها حوالي 10 دقائق ونطفي لها. وليك يعني طبق تاعنا، نتمنى تعجب لكم الوصفه. البولي راهو مفور كيما وريت لكم، ودرت له شويه معدنوس من الفوق. البولي هذا كما قلت لكم كي تفوروه يطلق لاصوص تاعو، كي ديروا له الزيت والتوابل يطلق لاصوص. هاي ليك هذه لاصوص تاع البولي واحد يعني نحيت واحد وشوفوا لاصوص تاعو. دوكا كل واحد كي تنحوهم كل واحد يعطوا لكم الكميه هذه من لاصوص. ونتمنى تعجب لكم الوصفه. يعني البولي ولا الدجاج انا بخليه حوالي ساعه باش طاب. نتوما على حسب الدجاج تاعكم، اذا درتوه كبير ياخذ الوقت اكثر، ساعه ونص ولا زوج سوايع، 2 ساعات. هنا اذا عجبت لكم الوصفه ما عليكم غير ديروا جيم، بارطاجيو، ما تنسوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم المزيد من الجديد. والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.